بونجوك اليوم. اي سيدي، مرحبا بكم في بونجك اليوم. كالعادة مش نعطيكم بونجكم بونج بونج. نبداو بيك يا حوت. وسائل النقل في تونس تخليك تعنق ناس ما تعرفهمش. اي نعم، الثور تشري كلاصة en couple، بعد نهارين تلقاهم célibataires. نزت الاسد كتارب من حد تقول له عندي ما نعمل، يقول لك نستناك، تجيك الدوخه. نزت الحمل ماكش قاري طب بيطري، اما تعرف الحيوان من عينيه. صحيت. السرطان تغير بنسبة 100%، يعني كي تشد صاحبتك تحكي مع روحها تشوم النار. تعجبني. القوس توا متسلف 2000 باش يعمل قهوة وانت تحكي له على العرس. اي. العقرب في تونس عندنا زوز فصول، فصل الصيف وفصل الخرج تبيع. ركز. الجدي يا جدي تحس في قلبك منقوب، انت تحط عبد هو يطيح. العذراء كلمك بعد période قالك حنيت شي، قلت له لا سبغت ماشي. الميزان ان لم تكن حل ميزان كن المشكل، المهم اعمل حاجة ما تقعدش بكتف ايديك. الاسد هات نخبي لك فلوسك، الجملة هذه هي اللي ضيعت ثروتك من اللي انت صغير. نزت. الجوزاء اسمعني مليح يا جوزاء مش نكمل بيك. السحاب في السماء والحب في الكتب والزر في الدبابس وانت ما عندك شيء وخير. اي سيدي، كان ذا بونجك اليوم تاع اليوم، نتلاقاو غدو في بونج جديد. سلام. بونجك اليوم.